بسم الله الرحمن الرحيم كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على عبده ورسوله الأمين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه وعمل بسنته ليوم الدين. وبعد، فيقول الله تبارك وتعالى من سورة يوسف: قالوا يا أبانا ما لك لا تأمنا على يوسف وإنا له لناصحون أرسله معنا غدا يرتع ويلعب وإنا له لحافظون. قال إني ليحزنني أن تذهبوا به وأخاف أن يأكله الذئب وأنتم عنه غافلون. قالوا لئن أكله الذئب ونحن عصبة إنا إذا لخاسرون. فلما ذهبوا به وأجمعوا أن يجعلوه في غيابة الجب وأوحينا إليه لتنبئنهم بأمرهم هذا وهم لا يشعرون. في سياق هذه القصة العظيمة التي يقصها الله تبارك وتعالى بنفسه في هذا القرآن بيانا منه سبحانه وتعالى أن هذا محمد بن عبد الله رسول الله حقا وصدقا، وإلا فمن أين له أن يعلم بهذه الأمور وبهذه القصة التي وقعت قبل ذلك، وليس عند النبي صلى الله عليه وسلم وسيلة ما ليعلم أحداثها وتفاصيلها بأشخاصها ووقائعها، ولا يعلم هذا إلا بالوحي، فهي دليل على صدق النبي صلوات الله وسلامه عليه. ثم مع ما في هذه القصة من الأدب الرفيع والسلوك العظيم مقابلة الإساءة بالحسنة، وسيأتي تفصيل ما في هذه السورة من الحكم البليغة والدروس العظيمة المستفادة. وقد وصلنا في السياق في الحلقة الماضية إلى أن إخوة يوسف حسدوه ورأوا أن استئثار الأب به بعد أن طلع الأب على الرؤيا التي رآها يوسف عليه السلام وقصها على أبيه، وعلم أبوه منها يعقوب عليه السلام ما سيكون من شأن هذا الغلام في مستقبل الأيام، فقال له: يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا، إن الشيطان للإنسان عدو مبين. وحرص يعقوب عليه السلام على ابنه يوسف بعد ذلك حرصا عظيما، فكان يحبه لا يحب أن يفارقه. ولما رأى إخوانه هذا من أبيهم أرادوا أن يغيبوا هذا الابن، هذا أخوهم هذا، عن أبيهم بأي صورة من الصور، بالقتل أو الإلقاء في أرض بعيدة. ثم قر قرارهم واجتمع أمرهم على أن يغيبوه بعيدا عن أبيه. بدأوا التحايل على الأب ليأخذوا يوسف، فطلبوا منه أن يسمح لهم باصطحابه إلى البر، هم رعاة أغنام. قالوا: يا أبانا ما لك لا تأمنا على يوسف، ليش ما تخليه يخرج معنا أبدا، وإنا له لناصحون، نحن ليس في قلوبنا غش له، نحن مخلصون في حبنا لأخينا ونحب له الخير، نحب أن يخرج معنا ويلعب معنا، أرسله معنا غدا يرتع ويلعب وإنا له لحافظون. قال إني لا يحزنني أن تذهبوا به، إنه يشق علي فراقه وبعده عني، وأخاف أن يأكله الذئب وأنتم عنه غافلون. قالوا لئن أكله الذئب ونحن عصبة، كيف يعتدي الذئب على أخينا فيقتله ونحن جماعة قوية، نحن 10 من الإخوة الكبار ونحن عصبة، إنا إذا لخاسرون. إذا كان ذئب يعتدي علينا ويأكل أخانا
ولا نستطيع أن نمنعه، يبقى نحن من أهل الخسار واعتبار، فلا خير فينا ولا قيمة لنا. قال جل وعلا: فلما ذهبوا به وأجمعوا أن يجعلوه في غيابة الجب، يعني أن أباهم قد وافق لهم على أن يأخذوه وذهبوا به، ذهبوا يوسف معهم في يوم من الأيام، أخذوه بعد ذلك لينفذوا ما قررهم عليه. قال جل وعلا: وأجمعوا أن يجعلوه في غيابة الجب. أجمعوا يعني جميعهم، اجتمع أمرهم على هذا الأمر، العشرة هؤلاء الإخوة، أن يجعلوه في غيابة الجب، أنهم يتركوه يلقوه في غيابة الجب، يعني هذا المكان الذي يكون يعني يابس حول الماء، وطبعا الأرض بعيدة عنه، وهو غلام وحده لا يستطيع أن يعني يرقى هذه البئر وحده، ولا يستطيع أن يخرج من هذه الغيابة إلا بمساعدة من يساعده. فإذا سيبقى، وسيأتي من يمر يعني في هذا الطريق من المسافرين فيكتشفوه فيأخذوه، هذا يكون هذا كنز لهم، هدية لهم. قال جل وعلا: وأوحينا إليه لتنبئنهم بأمرهم هذا وهم لا يشعرون. أوحينا إليه، أوحى الله تبارك وتعالى إلى يوسف بأن لتنبئنهم، لتخبرن إخوتك هؤلاء الذين صنعوا بك هذا الصنيع في يوم ما، لتنبئنهم بأمرهم هذا تأمرهم عليك وإلقاؤهم إياك في هذه الغيابة وتركهم لك لتغيب بعيدا، لتنبئنهم بأمرهم هذا وهم لا يشعرون، في الوقت الذي لا يشعرون بأنك أنت يوسف عندما تخاطبهم هذا الخطاب. وهذا تطمين من الله تبارك وتعالى لعبده يوسف، وإخبار له أنه اصبر فإنه سيأتي اليوم الذي تخبرهم بهذا الخبر وهم لا يشعرون. ويكون هذا كذلك أدعى إلى يعني كسر نفوسهم، ويعني تذكيرهم بأمر من أمور الشر قد وقع منهم في أخيهم الذي لم يرتكب شرا تجاههم، ولم يفعل ما يوجب أن يجازوه ويعاقبوه بهذه العقوبة. ثم قال جل وعلا: وجاءوا أباهم عشاء يبكون قالوا يا أبانا إنا ذهبنا نستبق وتركنا يوسف عند متاعنا فأكله الذئب وما أنت بمؤمن لنا ولو كنا صادقين وجاءوا على قميصه بدم كذب. جاءوا أباهم عشاء يبكون. وقت العشاء اللي هو يبدأ من يعني غروب الشمس، المغرب هو العشاء الأولى، ووقت العشاء الثانية العتمة. جم على عادة الرعيان عندما ينتهي يعني يوم الرعي فإنهم يعودون في مع غروب الشمس إلى يعني مساكنهم ومنازلهم. فجاءوا أباهم عشاء يبكون، بكاء الكذب. طبعا بكاء الكذب ليدخلوا يعني الحيلة على أبيهم وليحاولوا إقناع يعني أباهم بما قررهم عليه. قالوا يا أبانا إنا ذهبنا نستبق نتسابق، كما عادة يعني غلمان الرعي فإنهم يعني يشغلون أوقاتهم بالسباق، يسابق بعضهم بعضا. إنا ذهبنا نستبق وتركنا يوسف عند متاعنا، لأنه صغير لا يقوى على يعني المسابقة، فتركناه عند متاعنا، عند المتاع الذي لهم كطعامهم وشرابهم وما يأخذونه عادة في يومهم للرعي. فأكله الذئب. أما ذهبنا نستبق بعيدا كرديت، وانتهز الذئب غفلتنا عن أخينا وبعدنا عنه فافترسه الذئب. ثم قالوا وما أنت بمؤمن لنا ولو كنا صادقين. وما أنت يعني الأب، بمؤمن لنا يعني بمصدق لنا. والإيمان هنا معنى التصديق، وأصل الإيمان هو التصديق بأمر غيبي، لأن لا يقال للإنسان إذا على الأمر الحاضر لا أقول أنا مؤمن
يعني بوجود هذا الكتاب ولا بوجودك، لا، وإنما إذا أخبرت عن خبر هو بعيد عني فقل نعم أنا أؤمن بهذا. فالإيمان هو التصديق بأمر غيبي، فهذا لأن هذا الأمر غيبي بالنسبة ليوسف، بالنسبة ليعقوب لم يره، فقال وما أنت بمؤمن لنا، يعني بمصدق لنا هذا الأمر الذي حصل يعني في غيبة عنك، ولو كنا صادقين، يعني ولو كنا صادقين في هذا القول فإنك لا تصدقنا. هذا طبعا شعور الكاذب بأنه لا يصدق، دائما يشعر الكذاب بأنه مهما بالغ في يعني إثبات حديثه وإثبات صدقه فلا يصدقه الآخر، يشعر بأن الآخر لا يصدقه. قالوا ما أنت بمؤمن لنا، يعني بمصدق لنا ولو كنا صادقين. قال جل وعلا وجاءوا على قميصه بدم كذب، وجاءوا على قميصه، على قميص يوسف بدم كذب، دم كذب، ذبحوا لهم شاة ونحو ذلك ولطخوا بدمائها قميص يوسف بعد أن نزعوا القميص عنه وتركوه يعني بلا قميص في الجب، وأخذوا القميص هذا لطخوه بالدم وأتوا به. فطبعا يعني من حكمة يعقوب عليه السلام أنه نشر القميص، وجد أن هذا القميص قميص يوسف، ليس، نعم هذا قميص يوسف لكن ليس فيه خدش ولا شق. فقال لهم متى كان الذئب عليما حكيما يقتل يوسف أو يأكل يوسف ولا يشق قميصه؟ قال لهم هذا الذئب لابد أن يكون عليم حكيم، يعني فسخ أو خلع قميص يوسف أولا ثم أكله. قال لهم قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا، قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل والله المستعان على ما تصفون. قال يعقوب لهم بل، يعني الحق الواقع أنه سولت لكم أنفسكم أمرا. سولت النفس بمعنى وسوست لكم وأوحت لكم بأمر ما لا لم تذكروه هنا. فصبر جميل، صبر جميل. الصبر حبس النفس على المكروه دون يعني تضجر وتألم وإظهار للجزع. وقال لهم جميل يعني بدون سب، يعني بلا سب لهم ولا شتم ولا إهانة لهم. أصبروا صبرا جميلا وأعلم أنكم قد صنعتم أمرا ما، والله المستعان على ما تصفون. الله سبحانه وتعالى هو عوني المستعان الذي أستعين به على ما تصفون من هذا الأمر الكاذب الذي يعني كذبتم فيه. هنا وقف الأمر عند هذا، ثم ينتقل بعد ذلك، يعني ينقل الله تبارك وتعالى في المشهد إلى يوسف عليه السلام. نرجع مرة ثانية إلى يوسف. قال جل وعلا وجاءت سيارة فأرسلوا واردهم. سيارة مجموعة تسير، فأرسلوا واردهم هو الشخص الذي يعني يرسلونه ليأتي لهم بالماء، بئر معروف وهو في طريق المسافرين، أرسلوا من يستقي لهم من البئر. فأدلى دلوه، لما أدلى الدلو وإذا هناك من يتعلق في الدلو ومن يعني يصرخ عليه من داخل البئر، فقال يا بشرى هذا غلام. يا بشرى كلمة للفرح والسرور، نداء يقصد به هنا الفرح والسرور، يعني يا بشرى، يعني هذه بشرى عظيمة لي. هذا غلام في البئر، يعني هذه لقطة عظيمة جدا ما ليس له أحد هنا. فقال يا بشرى هذا غلام. ثم لما طبعا أخرجه من البئر وأخذه إلى جماعته، فقالوا اكتموا الأمر ولا تذكروا هنا لمن حولكم من الناس، ولا يعني تعرفوه وتنادوا عليه وتقولوا يا جماعة من الذي فقد له غلام، لا خبوه. فمجموعة من اللصوص وجدوا هذا وليس عنده أحد، وطبعا أنهم لو أرادوا أن يرجعوه إلى يعني أبيه لكان هذا، فإن يعني هذه البئر ليست ببعيدة عن يعني منازل يعقوب عليه السلام وأهله، فلو أنه عرفوا به لرجع إلى أهله. ولكن طبعا من في هذا الوقت يجد مثل هذه اللقطة ويردها إلى أهلها؟ لا،
فقال جل وعلا وأسروه بضاعة. أسروه يعني كتموا أمره وجعلوه سرا بضاعة، أي ليكون بضاعة تباع. ما يعني أسروه ليكون عبدا لهم، لا، قال لك نبيعه، احنا نازلين إلى مصر فنبيعه هناك بعيد عن هذا المكان، يعني الآن في أرض الشام، فإذا راحوا باعوه لأرض مصر خلاص يجيب له الثمن ويأخذه. وأسروه بضاعة والله عليم بما يعملون، أي أن الله تبارك وتعالى عليم. فهؤلاء لصوص، هؤلاء لصوص قطاع طرق مجرمون، هذه ليست لقطة، هذا إنسان، هذا له أهل وله كذا، ولو أنهم عرفوه لردوه، ولكن الله تبارك وتعالى يعني يريد أمرا، الله غالب على أمره ولكن أكثر الناس لا يعلمون. لا بد أن يذهب يوسف إلى مصر ليكون من شأنه ما يكون. ثم قال جل وعلا وشروه بثمن بخس دراهم معدودة وكانوا فيه من الزاهدين. هم لصوص كذلك وأغبياء، وفي عندهم أعظم الكنوز في هذا الوقت نبي الله تبارك وتعالى الكريم، لكنهم عموا عنه فشروه باعوه بثمن بخس. قال الله دراهم معدودة، يعني ما بلغ دينار، ما بلغ الثمن دينار، وإنما دراهم معدودة 3 4 5 6 دراهم معدودة فقط تعد يعني على أصابع اليد. وكانوا فيه من الزاهدين، يتخلصوا منه، يعني هم زاهدون فيه، لا يريدون هديته، لا يريدون أن يستبقوه عندهم ليكون في خدمتهم ويأخذوه عبد من عبيدهم، وإنما يريدون أن يتخلصوا منه بأي شيء، فأخذوا به، دفع لهم مبلغ زهيد فباعوه به. فهذه الدرة والدانة العظيمة نبي الله تبارك وتعالى الكريم ابن الكريم يباع في السوق بهذه الدراهم المعدودة، ويكون الذي عنده لا يعرف قيمته. قال جل وعلا وقال الذي اشتراه من مصر لامرأته أكرمي مثواه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا وكذلك مكنا ليوسف في الأرض ولنعلمه من تأويل الأحاديث والله غالب على أمره ولكن أكثر الناس لا يعلمون. وقال الذي اشتراه من مصر، جاء حظ يوسف عليه السلام في أن الذي اشتراه من مصر هو يعني عزيز مصر الذي تحت أيديه الكنائس، كنوز اليد، كوزير المالية الذي ديت. وجاء هذا الرجل الذي اشتراه من مصر قال لامرأته أكرمي مثواه، وصى امرأته به وأن تعامله ليس معاملة عبد مشترى ورقيق، وإنما تعامله معاملة ولد من الأولاد. قال أكرمي مثواه بقاءه يعني عنده، عسى أن ينفعنا، قد أنس فيه يعني الفراسة والنجابة والخلق، فقال عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا، يعني إذا شاب وكبر ورأينا منه النجابة والحسن فيتبنوه يجعلونه ولدا له. قال جل وعلا وكذلك مكنا ليوسف، وكذلك بهذا التمكين أنه يخرج فيرزقه الله تبارك وتعالى بيت يستقر فيه، رجل يكرمه ويعامله معاملة الابن، يوصي زوجته عليه فيجد البيت والمأوى الحسن والمكان الذي يكرم فيه، فهذا نوع من التمكين مكنه الله تبارك وتعالى. وإلا كان يمكن أن يباع عند ناس سفلها ومجرمين يعامله خلاص عبد، فيعامل معاملة العبد ويهان أو نحو ذلك، أو عند بعض رعاة الأغنام أو بعض غيرهم. لكن الله تبارك وتعالى هيأ له بيتا من بيوت يعني العز والشرف في مصر ليستقر فيه. وكذلك مكنا ليوسف ولنعلمه من تأويل الأحاديث، يعني أن من فضل الله تبارك وتعالى أن يعلمه من تأويل الأحاديث، تأويل الأحاديث، تأويل الرؤى. وهذه هي يعني الصفة العظيمة التي والمنحة العظيمة التي علمها الله تبارك وتعالى ليوسف، وكل حياته تدور حول الرؤية. فهو لنفسه رأى الرؤية هذه العظيمة التي كبر بها في عين أبيه، والتي كانت حياته كلها يعني دورة لتحقيق هذه الرؤية التي يراها صغير. في رؤية رآها وهو يعني غلام صغير، ثم تسير الأحداث في حياته كلها حتى تتحقق رؤيا كما رآها في هذه السن.
ولا بالرؤيا كذلك تكون نجاته وخروجه من السجن. سنرى أن الرؤيا هي يعني العنصر الأساس في حياة يوسف عليه السلام، ولنعلمه من تأويل الأحاديث، تأويل الرؤى. الله غالب على أمره، والله سبحانه وتعالى غالب على أمره. إذا قضى الله أمر وأراد شيئا ما يستطيع أحد أن يحول بين الله تبارك وتعالى وبين ما يريد، لا بد أن يتحقق. فهذه انظر إخوة يوسف أرادوا الكيد به وإذهابه وإتلافه، فانظر كيف يبدأ الله تبارك وتعالى الأمر فيسير الأمر على خلاف ما يريدونهم وعلى وفق ما يريد الرب تبارك وتعالى له. ولكن أكثر الناس لا يعلمون أن الله تبارك وتعالى غالب على أمره. قال جل وعلا: ولما بلغ أشده آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين. ولما بلغ أشده اللي هو يعني كمال القوة، اللي هي تكون في سن 22 24 يبلغ الإنسان يعني كمال الشباب والقوة. آتيناه حكما وعلما، حكم على الأمور بأن يعرف الحق في كل هذه الأمور، وعلم من ما علمه الله تبارك وتعالى له، علم بالله، علم برسالاته، علم بدينه، هذا عن طريق الوحي. وكذلك هذا الخلق العظيم، فأتاه الله تبارك وتعالى الحكم، خلاص يعرف أين الحق وأين يضع هذا الأمر في نصابه وعلمه. وكذلك نجزي المحسنين، كهذا الجزاء من العناية والتعهد والتربية والتعليم الله يجزي العبد المحسن، لأنه كان عبدا محسنا فإن الله تبارك وتعالى يجزيه هذا الجزاء. ثم بدأت الفتنة الثانية. هذه الفتنة الأولى فتنة إخوانه وتغيب في الجب، وكيف أنجاه الله تبارك وتعالى من ذلك وأوصله إلى يعني بر أمان ومثوى كريم يعني يعيش فيه. بدأت الفتنة يعني الثانية في حياة يوسف عليه السلام. قال جل وعلا: وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك، قال معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي إنه لا يفلح الظالمون. وراودته التي هو في بيتها، عبر الله تبارك وتعالى عن زوجة هذا الرجل العزيز، قال التي هو في بيتها، وهذا بيان يعني شدة هذه الفتنة، أن هذه المرأة التي هو في بيتها وهو خادم عندها وموجود في هذا البيت، ويعني يجمعهم سقف واحد عن نفسه. وهذه قمة الفتنة. قمة الفتنة أن المرأة التي تراوده ليست مرأة خلف الجدران وخلف الأسوار، لا، إنه هو في بيتها، ثم هو في بيتها وليست هي في بيته، فإنها كونها تكون هو في بيتها لها سلطة وسلطان عليه، وبالتالي تصبح الفتنة أكبر. نواها ربما يجد نفسه خارج هذا البيت، فالأمر بالنسبة إليه يعني من كل وجوه. ثم هي تراوده، هي التي يعني تركض وراءه وهي التي تريده. راودته عن نفسه وغلقت الأبواب. جاء الوقت الذي يعني أعدت يعني العدة وهيأت التهيئة لما يعني أرادته واشتهته من يوسف. أبواب قصرها، وقالت هيت لك، كل شيء مهيأ لك، يعني ليس أمامك يد يد، فهيت لك. هيت لك كلمة هتاف يعني الأنثى من تحب ومن تعشق ومن تركض خلفه. فإذا يوسف عليه السلام قال معاذ الله، عياذا بالله. العوذ هو الالتجاء والحماية. معاذ الله،
كان أول أمر أن يستعيذ بالله تبارك وتعالى ويلوذ بالله جل وعلا. إنه ربي أحسن مثواي، ذكرها بهذا الرجل الذي أسكنه في بيته وأحسن مثواه هنا وأحسن يعني مقامه في البيت. قال لها إنه ربي، إنه شأن والحال ربي سيدي اللي هو زوجها أحسن مثواي، كيف أخونه في أهله؟ فهذه خيانة أوديت. إنه لا يفلح الظالمون، إنه الشأن والحال أن الظالم لا يفلح. 3 أمور اعتصم بها يوسف عليه السلام وذكرها، وهذه الأمور كلها يعني هي من أعظم العاصم من يعني هذه الفتنة. أول شيء أن الأمر لاذ بالله تبارك وتعالى وعاد به. الأمر الآخر تذكر يعني حق من له حق عليه، وأن يعني عدوانه على امرأته عدوان على هذا الرجل وخيانة لهذا الرجل الذي أكرم مثواه. ثم بيان أن هذا الزنا سبيل المفسدين وسبيل من لا يعني يصلحهم الله تبارك وتعالى. إنه لا يفلح الظالمون، كل ظالم ما يفلح. فهذا قانون نظام، أن الظالم لا يفلح، لا يمكن أن يرى الفلاح والنجح من يسير في هذا الطريق. ثم قال جل وعلا: ولقد همت به وهم بها لولا أن رأى برهان ربه كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء إنه من عبادنا المخلصين. ولقد همت به وهم بها، يخبر سبحانه وتعالى أن لولا عناية الرب سبحانه وتعالى ولطفه بعبده وحمايته لعبده يوسف لكان قد همت به وهم بها، لكن الله تبارك وتعالى أدركه بأن رأى برهان ربه. قال: لولا أن رأى برهان ربه. البرهان هو الدليل القاطع، القوة القاهرة، أمر ديت. ما هذا البرهان؟ لم يذكره القرآن هنا ديت. قيل إنه رأى أباه عاضا على أصبعه، تذكر والده، تذكر رأى جبريل عليه السلام ديت. المهم أنه رأى أمر من شأن الله تبارك وتعالى زاجر له وواعظ له أن يقدم على مثل هذا الفعل. لولا أن رأى برهان ربه، قال جل وعلا: كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء. يعني أن الله تبارك وتعالى أراه هذا البرهان ليثبته وليحميه من الوقوع في هذه الفاحشة. كذلك لنصرف عنه، لنبعد عنه السوء والفحشاء، صرف الإبعاد وتحويل. السوء الأمر السيء، والزنا أمر سيء، والفحشاء والزنا أمر فاحش لأنه ذنب غليظ عظيم. فحشاء الأمر الفاحش الغليظ. إنه أي يوسف عليه السلام من عبادنا المخلصين، من عبادنا المخلصين الذين يخلصهم الله تبارك وتعالى ويصرف عنهم السوء، وبالتالي هو في حماية الرب تبارك وتعالى. ولقد همت به وهم بها لولا أن رأى برهان ربه كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء إنه من عبادنا المخلصين. ثم قال جل وعلا: واستبق الباب وقدت قميصه من دبر وألف يا سيدها لدى الباب قالت: ما جزاء من أراد بأهلك سوءا إلا أن يسجن أو عذاب أليم. وهذا إن شاء الله نعود إليه في الحلقة الآتية. صلي وسلم على عبد الله ورسوله محمد.